هناخد فيديو جميل جدا عن ال 44 sounds of English، ال 44 صوت بتاعت الانجليش. انت لو عرفتهم هنعرف نقرا اي كلمه في الانجليش. زي صوت البي صوتها ايه؟ ب اج باج بت رابت. زي صوت السي هنا صوتها like cat like kite like دي صوتها د dog add like F صوتها fast half G صوتها get egg ال H صوتها like hot J صوتها jet ال L صوتها like lip فل الام الساوند بتاعها او صوتها مان الان نت البي صوتها بان الار صوتها راد الاس صوتها وزي كمان الكلمات اللي فيها سينما ده ساوند برضو صوته يبقى هنا الاس والسي اي والسي اي والسي مين واي بيتنطقوا التي صوتها like توب الفي ساوند بتاعها like فان الدبليو صوتها wait الواي ساوند بتاعها like yes ويو وزي يوسف الزت او الزي صوتها like the app. بعد كده في عندي ال AR اسمها R زي R يبقى car art bar ال OR صوتها or like fork north ال UR صوتها R like art bird air زي bird. بعد كده خدنا الشورت فاول ساوندز يعني الأصوات الشورت القصيرة بتاعت الحروف الفاولز. مين الحروف المتحركة؟ ال A وال E وال I وال O وال U. ال A اسمها A الساوند بتاعها like bad ال E الساوند بتاعها بت ال I الساوند بتاعها like ان ال O الساوند بتاعها like off ال U الساوند بتاعها like fun. بعد كده خدنا اللونج فاول ساوندز يعني الأصوات الطويلة بتاعت الحروف المتحركة. ال A الساوند بتاعها اللونج اسمها بتقول ايه؟ اسمها يبقى made ال feet ال I هتقول ايه؟ buy ال O هنا هتقول ايه؟ boat ال U هنا هتقول ايه؟ يو زي ما هي كيوت الأو اللي هو الصوت اللي عامل زي يو برضو
اوب. سوب فيو. سوب فيو. فيو. وهو برضو كمان الاي دبليو اللي هو صوته ايه برضو الاي دبليو؟ آه. اليو. صوته زي مين؟ يو. يو. بعد ما خلصنا دول خدنا الساوند اللي هو مستر اتش. مستر اتش اللي هو سي اتش، اس اتش، تي اتش، تي اتش التانية دبليو اتش، وبعد كده جي اتش مش مكتوب. السي اتش صوتها ش. ch like ch ش. ب. شب. chip. الاس اتش الساوند بتاعها ش. like sh. شب. او او ب. شب. التي اتش الصوت بتاعها ث وذ. ث ا نك نك. سانك. سانك. هنا التي اتش بتنطق ز. ز. ز س. زس. سس. بعد كده عندي دبليو اتش. الدبليو تفضل تقول ايه؟ و و و والاتش مالها ما بتقولش حاجة. يبقى و ايه ن. وين. بعد كده عندي الان جي صوتها نج. نج. ر نج. رينج. نك ايه نك. إن. بعد كده عندي 5 special sounds اصوات خاصة زي الاو اي والاو واي صوتهم ايه؟ أو. اوي like او يل. اويل ب اوي. كوي. ب اوي بوي. بوي. الاو دبليو والاو يو صوتهم ايه؟ أو. زي ك أو. او كاو. الاو دبليو والاو يو صوتهم او. الاي دبليو تتنطق او like رو او رو. رو. زي كمان ايه الكلمة دي؟ و نقت وونت. الزد اتش بتنطق تش. تش. فيجن. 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 تشن اللي هي تي اي او ان. الاي ال صوتها او like تي أول. او لا أول. تي اول يبقى تول. تول. يبقى احنا عرفنا الساوندز بتاعت الانجليش. شايف كلهم. اهم حاجة نركز على الساوندز الثابتة اللي هي الاصوات الثابتة دول. ب. بعد كده بنركز على الاصوات اللي هي تشبكها في بعض زي ار اور ار like heart air earth bird. وعندي بعد كده الشورت فاول ساوندز اللي هي ا ا او ا like off on fun in bit و بات. بعد كده عندي اللونج فاول يعني الصوت الطويل بتاعها A E I O U U. بعد كده عندي الحروف بتاعت مستر اتش اس اتش وسي اتش وتي اتش ودبليو اتش وان جي وان كي. بعد كده عندي السبيشال ساوندز اللي هي الاو اي اوي او او ج جن زي في جن. الاي ال بنطق او. نذاكر دول كويس عشان نعرف نعمل الكلمات او نقرا الكلمات. الورقه دي مهمه جدا وانا هصورها لكم عشان تعرفوا تنطقوا فيها. نقول لهم لو عجبكم الفيديو تعملوا لنا لايك وشير سبسكرايب وحاجات كتير. صح يا عمر؟ ماشي والله. باي باي.